सकल मिर्जादी Sporo Suruka أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كلمة تمجيد مني بزرگي سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صدق كلمة توحيد مني أكل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو أيها لا يموت أبدا الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير فانشق الماء استغفار أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عملا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي لا أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستر الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله छठा कलमा राजी को पर माने को से इनकार करना अल्लाहुम्मा इन्ना अऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका शैअन अअलमु बिही वअस्तगफिरुका लिमा ला अअलमु बिही तुबतु अन्हु वतबर्रअतु मिन al-kufri wal-shirki wal-kizbi wal-ghibati wal-bid'ati wal-namimati wal-fawahishi wal-buhtani wal-ma'asi kulliha wa aslamtu wa aqulu la ilaha illallah. Amantu billahi mizdadi Amantu billahi mi huwa آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرارا باللسان وتصديق بالقلب إيمانا مقصر آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت